سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا في فيديو اليوم 26 من رمضان، واللي غيكون ايضا فيديو ديال ليله 27 ان شاء الله. الوصفه ديالنا اليوم ان شاء الله غتكون عباره على دنجال بواحد الطريقه خطيره. غنرفقوا معاكم بواحد الرز حتى هو بواحد الطريقه اللي زوينه بزاف، كيجي لذيذ بزاف. قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش ديروا لايك، ديروا اشتراك في القناه، وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب، وفعلوا جرس التنبيه باش يوصلكم جديد الوصفات. وايضا خليوا لي الاراء ديالكم على الوصفات وعلى الفيديوهات في التعاليق. الوصفه ديالنا اليوم ان شاء الله غتكون بالدنجال، واحد الوصفه رائعه. الا ما كنتوش كيعجبكم الدنجال او ما كتستعملوش كيبقى غير يشيط لكم في الثلاجه ويخسر، هذه هي الوصفه اللي غادي تهنيكم، وكيجي واحد الطريقه اللي بنينه، واحد الوصفه اللي سهله ورائعه بزاف. اول حاجه غادي نجيبوا واحد يعني الكميه اللي بغيتو ديال الدنجال. انا تقريبا هنا استعملت 3 الحبات. من الاحسن يكونوا دنجالات كبار، حيت هذه الوصفه صراحه كيجي فيها داك الدنجال الكبير. غادي نجيب معاهم واحد 2 فلفلات خضرين، وتقدروا حتى ديروا فلفله خضراء صفراء عفوا، او حمراء الا متوفره عندكم. غادي نشرط الدنجال مزيان بالطريقه اللي شفتوا في الفيديو. غادي نرش عليهم الملحه وزيت الزيتون هما والفلفله، وغادي ندخلهم للفران يتشواو. من بعد غادي ندوز نجيب واحد المقلاة، ندير فيها واحد البصله تكون مويان، غنقطعها قطع متوسطه. صافي غنشحرها مع زيت الزيتون وجوج ضروسه ديال الثومه والملحه. ومن بعد ملي كتشحر ليا شويه البصله كنضيف عليها الكفته. بالنسبه لهاد الوصفه صراحه كتجي فيها الكفته بنينه. تقدروا ديروها بصدر الدجاج او الطون اللي بغيتو، ولكن بالكفته كتجي رائعه. صافي من بعد ما كطلق ليا ديك الكفته مزيان، كنبدا نضيف التوابل اللي هما الثومه بودغ ضروريه في هذه الوصفه. غندير البصله بودغ كتبقى اختياريه. غندير شويه ديال الابزار، شويه ديال الخرقوم، شويه ديال سكينجبير، الزعتر، شويه ديال التحميره. وغندير واحد راس معلقه ديال القرفه، كتعطي واحد المذاق زوين للكفته. وغادي نضيف ايضا واحد شويه ديال القزبور حبوب مطحون. غنخلط مزيان هاد المكونات. صافي من بعد غادي نطفي على المقله ديالي، وغنحطها جانبا باش تبرد. تقدروا ايضا الا عندكم صلصه ديال الطماطم ضيفوا واحد المعلقه، كتبقى اختياريه. صافي كنوض عليها جانبا باش تبرد. هنايا راه الدنجال ديالي والفلفله تشواو مزيان في الفران، غادي نجبدهم وغنبدا نحيد ليهم هاد البابه هادي ديال الدنجال وهما باقيين سخان، حيت الا بردوا غادي يخسروا لنا لا فورم ديال داك القشره اللي بينا نحافظوا عليه. صافي غنبدا نحيدو بهذه الطريقه بشي معلقه او فرشيطه، وكنحيدوه بشويه بشويه باش ما نخسروش يعني داك القشره ديال الدنجال، حيت غنحتاجوها من بعد. صافي كاع ديك البابه اللي كنحيدو غادي نضيفوها على الكفته كما كتشوفوا في الفيديو. صافي غنمعس مزيان هاد الدنجال وغنخلطو مع هاد الكفته. ضروري نمزجوهم مزيان. من بعد غادي ندوز لهاد الفلفله حتى هي اللي تشوات مزيان، وغنحيد ليها ديك القشره، وغادي نخويها من الماء ونحيد ليها الزريعه، ونقطعها قطع صغيره، وغادي نضيفها حتى هي على ديك الكفته والدنجال. نتوما عندكم الاختيار، بغيتي ديروا معاه حتى مطيشه مشويه تقدروا ديروها. انا فقط صراحه كنكتفي يعني بالبابه ديال الدنجال والفلفله. والفلفله تقدروا ديروا الوان. صافي كنخلط مزيان هاد المكونات، ثم غادي نضيف عليهم الفرماج المحكوك. اي نوعيه ديال الفرماج عندكم تقدروا تستعملوها. طبعا انا عندي الحشوه راها بارده. صافي كنخلطهم مزيان، وغندوز دابا داك القشره ديال الفرماج، او عفوا داك القشره ديال الدنجال اللي خليتها في الاول، غادي ندير فيها الفرماج بالطريقه اللي كتشوفوا في الفيديو، حيت هي اللي غادي نعمروها بديك لافاص. كيجي واحد الشكل راقي زوين بزاف، واهم حاجه كيجي بنين وطريقه زوينه اللي الناس اللي ما كيعجبهمش الدنجال، هاد الطريقه غادي تولي عندكم ادمان. صافي كنبدا نعمر بهاد الطريقه، نعمرهم مزيان.
صافي هنا من بعد ما ساليناهم كلهم غنبدا نضيف عليهم الفرماج من الفوق. ضروري هاد الخطوه ديال الفرماج حيت هي اللي كتعطيهم ديك التعليكه زوينه. تقدروا ديروا فرماج حمر مع الموتزاريلا، تقدروا ديروا فرماج اغابي هكا ايمونتال، يعني كيبقى الاختيار ليكم نتوما اي نوعيه ديال الفرماج بيجو تقدروا تستعملوها. صافي من بعد ما كنساليوهم كندخلوهم للفران، كنشعلوا عليهم من الفوق باش يتحمروا مزيان، وغادي نتلاقاو ان شاء الله ملي نخرجوهم من الفران. دابا غندوزو للطريقه ديال الرز. كنسلق الرز عادي، نوعيه تكون مزيانه، رز صفر. كنسلقوه في الماء والملحه، من بعد ما كيطيب كنضيف عليه الثومه بودغ، ضروريه في هذه الوصفه كتجي فيه خطيره. وغادي نضيف عليه لا كريم فريش، يعني غنضيف عليه واحد 200 مليلتر ديال لا كريم فريش. وغنضيف شويه ديال البزار، كتجي زوينه بزاف، يعني ساهله ولكن كتجي واحد الطريقه اللي رائعه صراحه. يعني انا ما شفتهاش في بلاصه، ولكن جربتها انا واحد الخطره وصدقات زوينه. صافي ولات معتمده عندي. هنا راه كيبان لكم جاري، كنخليوها هكا حيت الرز من بعد غادي يشرب، وباش ديك الكريمه يعني تجي باينه في الرز. صافي هنا من بعد ما ساليت الفطور حطيته جانبا حيت ساليته بكري صراحه. ودزت باش ندير شويه ديال الاجواء ديال ليله 27 اللي غادي ندير واحد شويه الحنينه ليا ولبنتي. صراحه غير باش نحيو يعني احياء ليله 27 ونديروا شويه ديال الاجواء ديالنا ديال المغرب. صافي خلطت هنا غير شويه ديال الحنه غير بالما حيت بنتي باقا صغيره. ما درتش يعني الحامض ولا شي حاجه باش ما نجرحهاش في يداتها. وصافي لصقت انا غير هاد السكوتش اللي كنشريو، لصقته ورحت لبنتي درت ليها حتى هي. هكا نكونوا نعيشوا وليداتنا حتى هما الاجواء ديال ليله 27. واخا ما كاينينش يعني في المغرب، ولكن يعرفوا بتقاليدنا وعاداتنا، ونفرحوهم حتى هما صراحه كيفرحوا بهاد الاجواء اللي كنصايبوهم. وطبعا الا ما درناش هاد الاجواء في الدار راه ما يمكنش يلقاوها برا. صافي هنايا راه الفطور ديالي وجد، وصل وقت الفطور. صايبت حتى هاد لاصالاد اللي كنوجد معكم دائما، اللي كنديرها بالخس وكاع يعني الفواكه اللي عندي في الدار. وها هو الدنجال ديالي راه كيجي خطير، كنقدمه مع الرز. كتجي واحد الوصفه بنينه بزاف صحيه، واهم حاجه كتجي يعني كتوجد بسرعه، ما كتاخذش بزاف ديال الوقت. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك واشتراك في القناه. شكرا لكم، الى الفيديو المقبل ان شاء الله.